هيك عايشين، هيك عايشين، وهيك. طيب وين نلاقي واحد عربي؟ ايش عرفني؟ وين صرنا لك؟ يلا معقول بالمانيا كله ما في واحد عربي؟ ايش عرفني يا زلمة؟ نص مليون وين راحوا؟ نص مليون ما في ولا واحد بالشارع. يا الله وين؟ عرب؟ عربي عرب. الله حي الشباب. سوري. الله حيهم. سوري. الله حي العرب. الله تعرف ندقوا؟ احلى شباب. الله حيهم. تفضلوا. يلا يلا يلا. أجمل مهندس الصوت السلطان أبو علاء السلطان. الشايب أبو العلاء. حبيبي شو لازمك؟ شو خير الدوري؟ ابو شريك والله صرنا شي ساعة ضايعين هون وعم ندور، بس بدنا نروح على محل بان هوك ما عم نعرف وين. يرحم ابوكم دلونا الله ان يخليكم. شاء الله لو رايحين نحن على البنان نروح سوا. احلى شباب والله. الله يحييكم، الله يحييكم، الله يحيي سوريا. موطني موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك، في رباك والحياة. يا الله وين صرنا بحلب؟ بدنا حدا عربي بحلب؟ ايش عرفني يا شريك؟ والله العظيم ما بعرف. ما بقى يجي حدا عربي يا زلمة يساعدنا، هي ثالث واحد بعد. الوضع كله كله مو عاجبني، لازم. شباب شباب شباب، عرب هون انتوا عربي؟ مرحبا، شلونكم؟ عرب؟ عرب عرب؟ مالكم عرب؟ بس ما تحكي عربي. بعد اذنك ساعدني معلم الله يخليك. نروح البنوك معلم، ما بدنا مصرات، ما بدنا منكم مصرات. ما بدنا مصرات. عجبك يا شريك؟ لك حتى اولاد بلدي بالغربة صاروا ضدي. شو ايش بتوقع من هيك شعب؟ ايش بتوقع من هيك حياة؟ يا الله دخيلك. إخوتنا.